مرحبا. إذا كان طولك أقل من متر و70 سنتي وعم بتدور على دراجة مناسبة لإلك، هذا الفيديو راح يساعدك بشكل كبير. خلينا نسولف. تختلف الدراجات النارية بأنواعها وفئاتها. واحدة من الأمور الأساسية إنه مش كل الدراجات النارية بتيجي بنفس الحجم، لذلك بهذا الفيديو رح نحكي عن بعض الدراجات النارية من خلال التحدث عن الفئة اللي ممكن تكون مناسبة للأشخاص ذو القامة القصيرة. رح أحكي عن 4 فئات أساسية، وهي الكلاسيك كروزر، الستريت النيكد، السبورت الريسينج، الأدفنشر، وبضم إلها فئة الكروس. طبعاً بحب أحكي إنه في كثير من الدراجات اللي ممكن تكون مناسبة بنفس مبدأ ارتفاع الكرسي اللي رح نحكي عنه اليوم، بس أنا اخترت بعض من الدراجات من كل فئة اللي أنا بشوف إنه شكلها مناسب وسعرها برضو مناسب، وبنفس الوقت هي أقل ارتفاع كرسي تقريبا ممكن تلاقيه بالسوق. أول فئة بدي أحكي عنها اللي هي فئة الكروزرز، وأول دراجة رح تكون معنا هي هارلي ديفيدسون سبورتسر 883. تتميز دراجة الهارلي سبورتسر 883 بارتفاع مقعد لا يتجاوز 70 سنتي، تقريبا 66 سنتي، بخليها واحدة من الدراجات المميزة لأي شخص حاب إنه يقتني دراجة كروزر وبنفس الوقت هو مش طويل. ثاني دراجة رح تكون معنا اللي هي هوندا ريبل بفئة 300 وبفئة 500. دراجة هوندا ريبل واحدة من الدراجات الجميلة جدا، وبنفس الوقت ممكن انت تعدلها بكثير طرق. قطع الافتر ماركت اللي موجودة لهي الدراجة موجودة بشكل كبير. ارتفاع المقعد تبعها حوالي 69 سنتي، وبرضه هذا الارتفاع ممتاز جدا شو ما كان طولك. آخر دراجة راح أحكي عنها اللي هي دراجة سوزوكي بوليفارد بفئتينها الاس 40 والسي 50. إذا أنت كنت من محبين الكروم بدراجات الكروزرز، سوزوكي بوليفارد راح تكون هي الخيار الأفضل لإلك. غير هيك ارتفاع المقعد فيها لا يتجاوز 70 سنتي، بخليها واحدة برضو من دراجات الكروزر المميزة لأي شخص مش طويل وحاب يقتني دراجة كروزر. ثاني فئة بدي أحكي عنها وهي فئة الستريت. فئة الستريت اللي هي الفئة المفضلة بالنسبة لإلي، وراح أبلش أحكي بدراجة الاس في 650 من سوزوكي. هاي الدراجة اللي أنا حالياً بقتنيها. أنا طولي متر 72 سنتي، وبشوف إنه هاي الدراجة الأمثل والأفضل لأي شخص حاب يسوق دراجة ستريت وبنفس الوقت حاب إنه دراجة كرسيها مش مرتفع. بارتفاع كرسي تقريباً 78 سنتي كانت الاس في 650 بالنسبة لإلي أكثر من مريحة. ثاني دراجة رح نحكي عنها اللي هي من المصنع الألماني BMW، دراجة الجي 110 R، واحدة من الدراجات المميزة جدا وجميلة جدا، وبرضو ارتفاع المقعد تبعها لا يتجاوز 78 سنتيمتر. أنا بشوفها اختيار ممتاز. هي أقل حجم ماتور من الاس في 650، لكن بتضلها من الدراجات المميزة. ثالث اختيار من المصنع برضو الياباني كاوازاكي، رح أختار دراجة النينجا بفئتيها 600 وال400. دراجة النينجا تقريبا بنحكي عن 79 سنتي ل 80 سنتي ارتفاع المقعد. ارتفاع مقعد جيد جدا، خصوصا إذا أنت حاب دراجة بشكل سبورت. هي ستريت لكن تطلع عليها بتعطيك هذا الطابع الرياضي بهاي الدراجة. فإذا حاب أنت واحدة من درجات الستريت، بعتقد هذول الخيارات ممكن يكونوا كثير ممتازين لإلك. ثالث اختيار بدي أحكي عنه اليوم اللي هو دراجات السبورت أو الريسينج. بشكل عام أنا قسمتهم لفئتين، فئة ال 300 سي سي أو أقل، وفئة ال 600 سي سي. طبعاً فئة ال 600 سي سي بيكون ارتفاع المقعد أعلى، لكن بنفس الوقت ممكن يكون مناسب لبعض الأشخاص اللي مش كثير قصار لكن طولهم لا يتجاوز المتر 70. هلا أول اختيار بالنسبة لفئة ال 600 سي سي راح أحكي عنه اللي هو دراجة الار 6. دراجة الار 6 ممتازة جدا، جميلة، وارتفاع المقعد تبعها ممتاز، بنحكي عن 81 سنتيمتر، يعني نوعا ما ممكن يكون ملائم. هلا بدي اخص بالذكر انه دراجة الار 6 حاليا ما عم تتصنع بشكل جديد، اخر تصنيع لها كان ب 2020، استبدلوها بدراجة الار 7. بس انا بضلني من محبين الار 6، اذا قدرت تلاقيها مستعملة بيكون هذا اشي ممتاز. الدراجة الثانية اللي أنا حاب أحكي عنها برضو من فئة ال 600 اللي هي سوزوكي جي اس اكس ار. سوزوكي جي اس اكس ار 600 من الدراجات المميزة ومعروفة جدا بعالم الدراجات النارية. برضو ارتفاع المقعد تبعها حوالي 81 سنتيمتر، وممكن يكون مناسب لبعض الناس.
إذا حبينا إنه ننزل بارتفاع المقعد وننزل برضه بسعة المحرك، بنروح على كاوازاكي ZX 25R. هاي الدراجة المميزة بكل إشي، حتى من ناحية الشكل ومن ناحية الأرقام اللي بتعطينا إياها. بتيجي عنا بارتفاع مقعد لا يتجاوز 78 سنتيمتر، مما بيجعلها ممتازة لأي شخص حاب يسوق دراجة رياضية. ثاني اختيار بالنسبة لإلي من ياماها راح يكون دراجة الR3، برضو بارتفاع مقعد لا يتجاوز 78 سنتي. دراجة الR3 مميزة جدا وشكلها جدا جميل. أما بالنسبة لآخر فئة أنا حاب أحكي عنها، وهي فئة الأدفنتشر اللي أنا ضميت لإلها دراجة كروس واحدة. هلأ فئة الأدفنتشر زي ما إحنا بنعرف ودراجات الكروس هي فئة صعبة جدا إنك تلاقي الطول المناسب لإلك، لأنه نوعا ما هم بيصنعوا هدول الدراجات مشان يقدروا يطلعوا على عقبات معينة، ومنها بيكون أشياء عالية، فطبيعي إنها تكون هاي الدراجة عالية. لكن اخترت أنا دراجتين منهم، دراجة BMW G650 GS. هاي الدراجة اللي BMW صنعتها لأي شخص حاب يفوت بعالم الأدفنتشر، لكن بنفس الوقت بده دراجة ما تكون جدا عالية. فدراجة الجي 650 بتيجي بارتفاع مقعد 77 سنتيمتر، ملائم جدا لأي حد جعباله يفوت بالأدفنتشر. الدراجة الثانية اللي راح أحكي عنها هي من المصنع ترايمف. ترايمف صنعوا التايجر 800 XRX خصيصا للأشخاص اللي بيحبوا إنهم يفوتوا بعالم الأدفنتشر، برضو بنفس الوقت هم مش طوال، فسموها لو. هاي الإكس آر إكس لو بتقدر أنت تعدل ارتفاع المقعد تبعها من 76 سنتيمتر ل 78 سنتيمتر، وهذا إشي جدا ممتاز ورائع، وأنا بشوفه إنه اختيار مميز إذا أنت حاب إنك تفوت بعالم الأدفنتشر. الدراجة الوحيدة اللي موجودة معانا من ناحية الكروس اللي هي دراجة ياماها TTR 125 LE بسعة محرك 125 cc. هاي الدراجة نوعا ما بتكون صغيرة، لكن مناسبة جدا إذا أنت حاب تفوت بعالم الكروس، وبنفس الوقت مش منطق إنك تاخذ دراجة ارتفاع المقعد تبعها أكثر من 84 سنتيمتر، لدرجة إنه ممكن أنت ما تقدر تسيطر عليها. وهيك أصدقائي بكون غطيت بعض الدراجات اللي ممكن تكون مناسبة لإلك إذا أنت ما كنت شخص طويل وحاب تسوق دراجة نارية بجميع فئاتها. أكيد رح يكون في زي ما حكيت لكم دراجات ثانية بنفس الفئة ممكن ما ذكرتها، رح تكون جميلة، بس أنا هدول الأشياء اللي أنا شفتهم مناسبين. اكتبوا لي إذا في دراجات معينة أنتم جربتوها وكانوا أكثر من مناسبين، برضو خلينا نقدر نفيد بعض. على كل حال أصدقائي، كان معاكم رعد الشرايرة من قناة جو موتو فلوج. بتمنى إنه هذا الفيديو ساعدكم إنه تلاقوا الدراجة اللي بتناسبكم. نتلاقى إن شاء الله بفيديو جديد الأسبوع القادم. السلام عليكم.